أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. الله ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. أحسن، ما شاء الله ما شاء الله. أحسن. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. الله ما شاء الله. سبحان الله ما شاء الله. سبحان الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الله. الذين يذكرون الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون. أحسن ما شاء الله. حياك الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. الله. ربنا ما خلقت هذا باطلا. الله. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. أحسن ما شاء الله. ما شاء الله. الله. سبحانك فقنا عذاب النار.
صدق الله العلي العظيم.